أبرز الأخبار التي تهمنا نحن عرب تركيا من هدهد. أعلن الرئيس التركي رجب طيب أردوغان أن تركيا ستبدأ في الربع الأول من عام 2023 بضخ 10 ملايين متر مكعب من الغاز الطبيعي المكتشف في البحر الأسود. أعلنت الرئاسة التركية عن دخول القمر الصناعي توركسات بي 5 إلى الخدمة بعد إطلاقه إلى الفضاء، وأن العام 2023 سيشهد إطلاق قمرين آخرين. تقدمت نقابة المحامين الأتراك بطلب إلى مجلس الدولة بوقف العمل بقرار منح الجنسية التركية مقابل الاستثمار المالي العقاري أو إيداع مبالغ مالية في البنوك. رداً على التهديدات اليونانية بقصف جسور البوسفور في تركيا، قال وزير الخارجية التركي مولود شاويش أوغلو: إذا كانت لديهم الشجاعة فليفعلوها. أعلنت رئيسة الوزراء السويدية ماغدالينا أندرسون أن بلادها تأخذ مخاوف تركيا بشأن انضمام السويد وفنلندا إلى الناتو على محمل الجد. أخبار هدهد في 50 ثانية.